وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله جميل. أحسنت أحسنك الله. نور الله نورك الله. بارك الله فيك. وهو سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو سبحان الله سبحان الله. पूरा इज्तिमा दीवाना वार सुने कुरान मजीद को। कुरान मजीद की किरात की लज्जतों में गुम होकर दीवानों की तरह दाद दो अल्लाह के प्यारे कलाम की। इतनी खूबसूरत किरात है। पता चले कि अहले पाकिस्तान कुरान से कितनी मोहब्बत करते हैं। وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله أكبر. أحسن جميل بارك الله فيك. بارك الله فيك. جميل. أحسنك الله أطيبك الله طول الله عمرك ونور الله صدرك. سبحان الله سبحان الله ببركة القرآن. سبحان الله. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. الله جميل. سبحان الله. بارك الله يا شيخ. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. سلمك الله.
ولقد رأيه الله ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين. الله الله سبحان الله أحسنك الله أطيبك الله بارك الله. لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله रहने दे. يا رب العالمين الله الله صل على طه الأمين الله الله في كل وقت وحين الله الله املأ قلبي باليقين الله الله ثبتني على هذا الدين हाथों को बुलंद करके واغفر لي والمسلمين الله الله حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله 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 نور محمد صلى الله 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 لا إله إلا الله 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 माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हाज़रीन अज़ीज़ वक़ार, अब वक्त हुआ है रईसुल क़ुर्रा क़ुदवतुल मुजव्विदीन